مرحبا. ما تحصل. تريز بصور لك. شو اسمك؟ تريز. تتسحسر على هاي تتحسلها؟ يلا تعالي. أنا مايا بدها تحصل. أنا بدها تحصل. سيما. بوسي مايا. هاي تريز سويها. واحد اثنين هلا خد خاله. دعتي الكاميرا يا خاله. يلا هاي الكاميرا معي انا صوركم. ندين. مرحبا. مايا. مرحبا. تريز. سيما. مايا تحت الماء. يلا تحت الماء. وانا بسكر العيون. طيب سيما شوف. خلص. يلا. ثانك يو تريز. هاي تريز. وين شمسوه؟ مرحبا خالة. وين سيما؟ هيا تحسن. مرحبا. تحسن. تريز اعطيت الكاميرا لايش؟ لا استنى. خلصت هاد. لا استنى. تريز
طلعت عليه وانا اصورك. هاي زي تريز لا ترفع حالك. هاري ما يعطيني. هلا انا بدي اطلع. هلا انا بدي اطلع. مرحبا مايا. مايا تحت الماي. تحت الماي. تحت الماي تريز. افتح الماي. هون. لا اعمل هيك. ندين، مايا، سيما، تريز. هلا وقت الاكل. طيب يلا هم مين جوعان؟ طيب يلا يلا. هينا في المسبح. مرحبا. مرحبا. يلا كل صور. يلا. عشانك. مرحبا. على وحدة سيما. على وحدة سيما. أنا بصور حالي. مرحبا أنا ندين. مرحبا أنا ندين. مايا هلا تحت لي. لو بدي اصورها. فيديو هاد. ابعدوا. ابعد لسه ما تنزلي مايا. انزلي. بس اصور. هلا هلا أتحيلنا ولا لا؟ شوفي هيك بتصور. هاي مايا. كيف بتصور تلبسيش؟ تلبسي؟ لا. هاي بصور. مايا، ندين، تريز. مرحبا. مرحبا. بصوركم تحت الماي. 1 2 3. وين سمسوم؟
مايا خذيها ونطي. نطي خذيها. ايش اسمك؟ ندين. ايش اسمك؟ كيفكم انتم؟ طلع. خذي مايا. او اصورك انت بتنطي. خذي. نطي فيه. يلا مايا نطي. 1 2 3. يلا تريز سقعانة بدك البشكير؟ لا تريز اطلعي خليني اصورك وانت بتنطي. يلا خلينا نصور وانت بتعمل لي زي الثروة. طيب يلا. 1 2 3. خلو انت صرت. لا خليك اجراي. صوري ندين. هات أصور سيما. مرحبا سيما.